بصفه موجزه اللوزتين عند الطفل. اكتشف الطفل ما بين 3 سنين 8 سنين 10 سنين، حيت هذا هو الوقت فين تيكون الاستئصال كثير بزاف. واخا دوك تنعرفوا بان اللوزتين عندهم واحد الدور في المناعه ياك، وتيبدا هذا الدور من الشهر السادس من بعد الولاده، حيت في ديك 6 شهور الاولانيه كنتي كانت الام تترضع رضاعه طبيعيه، تيكونوا ديك المضادات الحيويه، المضادات ديال الجسم ديالها لي زونتيكور تياخذوا من عند الام ديالو. ولكن ملي تيبدا 5 شهور 6 شهور تيبدا هو المناعه ديالو تبدا تتكون. مش شكون هو الدور اللي تيكون في هذه المناعه؟ الدور هو اللوزتين، هي الاولى، اللوزتين اللي كاينين في الحلق اللي كلشي تعرفهم سميتهم علاقم ياك. ولكن في السن ديال 6 شهور حتى 7 شهور تيبدا ديك حنا تنعيطوا لهم الجليدات، وحنا تنعيطوا لهم الزوائد الانفيه. ما تبدا تكبر عند الطفل حتى تيدير 6 شهور 7 شهور ما تيخلقش بهم. وخص الناس يعرفوا هاد الزوائد الانفيه اللي تعيطوا لها الجلود عند الدراري راه ما تتكونش في الانف، تتكون من اللور ديال الانف، تتكون في اعلى المسالك الهوائيه واللور ديال الانف. انا غنبيها بالتصويره لان الزوائد الانفيه تتكون هنا، ها الفم ها الانف ها اللوزتين، والزوائد الانفيه تتكون هنا وعندها علاقه مع الاذن الوسطى. هذا هو اللي خصني يفهموني يا عباد الله، هذا هو اللي اهم شيء اللي خص الامهات يفهموا، بان الزوائد الانفيه ما تتكونش في الانف. يسمعوا شي دابا يجيو الزوائد الانفيه ولا يجيو الجلود تيزولوا من هنا وتيجيو من الفم، ما تنقيسوش النيف. واخا علاش نقولوا هاد الهضره؟ حيت الناس ملي تتجول هاد الزوائد الانفيه ما تبقاش تعطي الاعتبار للانف، تقول لك صافي جولت الزوائد. لا، الانف بوحدو والزوائد الانفيه بوحدها. اذا النظافه ديال الانف مهمه بزاف، واخا جولتي الزوائد ولا خليتيهم ما انتم. واخا هذا هو اللي بغينا نقولوا. هاد الزوائد الانفيه كشنو تتوقع ملي تبدا ديري 6 شهور 7 شهور تتبقى تبدا تكبر. الاوج ديالها ما بين 3 سنين حتى 5 سنين هو الاوج ديالها. ملي تبداي ديري 5 سنين 6 سنين تبدا تمشي بوحدها، تنضحل بوحدها، قدات دارت المهمه ديالها، الولد خدا المناعه ديالو الكافيه. كاينين اعضاء اخرين اللي تيقوموا حتى هما بتكوين الخلايا ديال المناعه، تيبداو ديك الزوائد الانفيه يمشيو بحالهم بشويه بشويه حتى اللي ما بين 8 سنين و 10 سنين ما تبقاوش نجبروهم. دابا شي درنا له الحلاقه عنده 8 سنين ولا 10 سنين ولا 12 عام اوتوماتيكمون تندوروا عليهم تنجبروهم، ما كاينينش. كاين اللي تيبقاو تيتسمى لو غوليكا دو فيجيتاسيون، سي ديال البقايا تنطروا بعض المرات نجولهم، والاكثر الاحيان ما تنجبروهمش باش الناس يفهموا شنو هي هاد الجلود. تيقوموا بواحد المهمه ديالهم. وعلاش الدراري في ديك السن ديال 6 شهور عاد تيبداو يمرضوا بالالتهاب ديال الانف والاذن والحنجره عند الاطفال؟ حيت في ديك 6 شهور تيكونوا ما بقاتش عندهم المناعه ديال الوالده ديالهم، عاد بداو ياخذوا المناعه ديالهم وعاد تيكونوها. هذا باش نقول لك. والامراض اللي تيتصاب بها الطفل قبل 5 سنين الاكثريه هو هذا الالتهاب ديال الانف وديال الحنجره. دابا نفسر بطريقه مبسطه شنو هما اللوزتين، شنو هما الزوائد الانفيه باش يفهموهم الناس. دابا ولينا الاستئصال الاكثريه ديال الاستئصالات اللي تنقوموا بها دابا، ولا جيت نحسب الاستئصالات اللي تندير بها، هما الاطفال اللي ما بين 4 سنين حتى 8 سنين 9 سنين، هي اللي تتكون اكثر. ولكن الاستئصال عند 4 سنين ماشي بحال اللي عندهم 8 سنين. 80% ديال الاستئصالات اللي تتكون قبل 5 سنين تتكون بان كاين عامل ديال الخنقه، عامل ديال التنفس، عامل مزعج ديال التنفس. تتقول لك الوالده تجيب لي الطفل تتقول لك تيشحو وتيتوقف لي من التنفس. علاش تيكونوا ديك اللوزتين كبر من الحجم ديالهم، والحجم ديالهم خصهم يعرفوهم الناس كيفاش تيكون الحجم ديالهم. راه بعض المرات الحجم ديالهم تيكون طالع حتى لهنا، مع يطلقوا مع هاد اللوزتين تيكون الحجم ديال الحلق تيكون طالع حتى لهنا. ملي تيطلقوا مع الزوائد الانفيه اللي هي كاينه عند الناس كاملين، غير ديك الزوائد الانفيه ماشي كلشي عنده بحال. كاين الطفل اللي تيدير زوائد الانفيه عمره ما تيشحر، عمره ما تيكونوا بطريقه معقوله، ما زادوش على الحجم. ولكن العوامل ديال التلوث والعوامل ديال كثير ديال التولد، الامراض وديال عدم النظافه تجعلهم يكبروا اكثر من القانون ديالهم، تيكبروا هنا. ملي تيطلقوا مع الحلقه تيعطيو الخنق. واخا نجولوا غير الزوائد الانفيه كانوا الحلقه كبار ما بحال ما درنا والو. اذا ملي تيكون تضخم في اللوزتين تيكون التضخم من الفوق وتتلاقاو مع الزوائد الانفيه وما تيبقاش يتنفس، وتيكون تضخم مع قاع اللسان مدلين مع قاع اللسان. ملي تينعس الدري كثير ينعس على عين القفاه تيتلاقاو مع قاع اللسان
وما تيبقاش يتنفس. هذا هما اللي تيتسمى توقف التنفس. هذا لابد من الاستئصال، وهذا الشيء هذا الشيء تطور مع الوقت. بحال دابا في الاول ديال الاختصاص ديالي في العام ديال الثمانينات ما كانش عندنا هذا الاستئصال ديال 4 سنين، كنا حتى ديال 50 ما كانش عندنا هذا التضخم ديال اللوزتين بهذا هذا. تنسقسيو حتى حنا الاطباء ديال الاطفال، تنديو مؤتمرات بان كاين عامل التلوث، كاين العوامل الحساسيه، كاين العوامل ديال لو غوفلو، كاين بزاف العوامل اللي ادت للتضخم ديال اللوزتين بواحد الطريقه اكثر من اللي كنا تنشوفوا من قبل، واللي تيستدعي الجراحه ما تيكون هناك اختناق وتوقف ديال التنفس. فهمتي؟ هذا ديال نقول لك الدري اللي عنده الاكثريه دوك 70% ديال الدراري اللي عندهم ما بين 3 سنين و5 سنين وقمنا بالاستئصال تيكون كتيشي عامل تنفس عامل تضخم، والباقي تيكون تضخم مع التهاب مزمن كل ما جا واحد الحلقه. نرجع عند الدري الكبير حتى كاع 14 15 عام فوقاش تنجيو هذا هو ما عندوش تضخم وعنده التعفن مستمر. دوك بحال اللي عندنا واحد القوانين بحال دابا الدري اللي تيدير 3 ديال المرات ديال التعفن، وتعفن كيف خاصو يكون، سيتادير ارتفاع الحراره، الذات ديالو تتهضر ما تيقدش يصرد. هي دار هاد التعفن 3 ديال المرات في العام مده ديال 5 سنين متابعه تستدعي الاستئصال. بحال دابا تجي ديري 7 سنين تتقول لك جا واحد الحلقه، تتقول لا لا شحال تيجيوها، تتقول لك اكثر من 3 ديال المرات في العام. وشحال هادو هما اكثر من 3 ديال، تتقول لك اكثر من 5 سنين صافي الاستئصال. 5 سنين متابعه واخا غير 3 ديال المرات في العام الاستئصال. كاين الدري اللي تيديرهم 5 ديال المرات في العام، 5 ديال المرات في العام، غير عامين متابعه 5 ديال المرات في العام. ولكن تنقولوا حنا مرض ديال اللوزتين مرض محبط، ماشي غير مرض بسيط تقدر السخانه فوق 39 الاستئصال. كاين الدري اللي تيجيو غير العام الاول عام واحد عنده 6 سنين وفي عام دار لنا 7 ديال المرات، وديك المرات تنعطيو تجي تعمر ليه هنا بالدوايات، ما خلات هذا وما خلات هذا تيستدعي الاستئصال. تنرجعوا علاش هذا الاستئصال، حيت ديك اللوزتين فوق الدري ديال 7 سنين عنده 7 سنين، منين هو عنده 5 سنين ولا 4 سنين هو تيجيو هذا التعفن. كل مره ما تيجي التعفن تيؤدي بتليف في ديك النسيج ديال اللوزتين. انا بعض المرات تنعطيهم واحد المثال بسيط، تقول لهم بحال البونجا ملي تتشريها، البونجا ملي تكون عاد شريتيها غير تديرها فوق الماء تشرب الماء، ولكن مع الوقت كيفاش تترجع تتفسد ما تبقاش تشرب ديك الماء. هكاك ديك اللوزتين مع المده تيقصحوا تيوليو فيبغو. ديك الدواء اللي كنتي موالفه تعطيه تتقول كنت نعطيه غير اوغمونطا يومين 3 ايام تيفوتوا الحال، دابا عطيتو له 10 ايام وما فاتوش، بدلت له هاد الدواء علاش؟ حيت ديك النسيج رجع فيبغو رجع قاصح، ما بقاش المضادات الحيويه تقدر تدخل فيه. ما اش غديروا؟ تنستأصلوهم. كان عندنا شي حل اخر ما نقوموش بالاستئصال ديالهم. هذا هو اللي بغيت نبلغ الناس باش يفهموا بان علاش تيكون الاستئصال. لا ها هما الاستئصال علاش تيكون، وتنسيل الاسئله ونجاوب عليهم، حيت واخا ندويو على اللوزتين ما هادشي اللي يمكننا نقولوا فوقاش تنجولوهم. ها هما دو اللوزتين تيكونوا، ها الزوائد الانفيه كي تيكونوا. انا تنضطر بعض المرات ما نقومش بالعمليه الجراحيه، يا كان الوالدين بغاو غير الزوائد الانفيه. تيجي الدري عنده 3 سنين الله يكون في العون ولا عنده 4 سنين، تتقول لك شنو عند ولدك؟ عنده الجدود. تقول لا لا الجدود راه عند الدراري كاملين. نقول لي مالو؟ تتقول لي تيتوقف لي من التنفس. تنقلبوا تنجبروا بان ماشي غير الزوائد الانفيه اللي متسبين في توقف ديال التنفس ولا الشخان، الحلاقم حتى هما كبار. تقول لك لا انا ما بغيتش نجول ولدي الحلاقم. تقول لي شوف سيدي العمليه في حد ذاتها اللي صعيب فيها هو البنج، ماشي العمليه ككل. الدري غيتبلج، يا جولنا له الزوائد الانفيه وخلينا الحلاقم كبار راه بحال اللي ما درنا والو. غدوز واحد الشهرين غترجعوا لي تقول لي باقي تيتخلق. اذا الدري غيتبلج خصنا نجولوهم بجوج. حتى حنا غير عند الضروره، ماشي اللي جا تنقولوا له خصك، كانوا كبار اكثر من الحجم ديالهم مدليين بحال القوتي طالعين الفوق، حنا تنشوفوهم طالعين عاد تنجبدوهم. هذا الحل الوحيد هو الاستئصال. وتخص الابوين زعما يفهموا علاش تنقولوا كاين الاستئصال، وماشي كلشي تنديروا له الاستئصال. كاين اللي تنعطيو ادويه ونباشروه، كاين اللي الحمد لله ما تيبقى عنده والو، كاين على حسب الحالات. ما يمكنش ندوي بصفه عامه حيت كل حاله حاله خاصه. تيمكن لي نجاوب على الاسئله، تنفضل نجاوب على الاسئله نبقى نهضر عشوائيا على خصني نشوف ومن بعد غندوي علاش. بعض المرات تنجولوا هاد الزوائد الانفيه، بعض المرات ما تيكونش كاع التهاب في هذا في الحلق، ما كاينش الحلق،
ولكن هاد الدري تيدير لنا حنا التهاب الاذن الوسطى، تيدير كل مره مريض بالبرونشيت، تدير لا راديو ديال الالتهاب هنا الشمس كانوا اللوزتين الحجم ديالهم عادي. هنا فاش تنطلبوا ديك الفحص بالاشعه باش نشوفوا واش اللوزتين، والفحص بالاشعه هو هذا بحال هذا، تنطلبوا غير فحص عادي وتنشوفوا واش هاد اللوزتين كبار هنا هما اللي مأثرين على الاذن ولا هما تيتسببوا في الامراض ديال الجهاز التنفسي. هنا تنقوموا بالجولو. هذا زعما غير بصفه عامه. والاسئله يمكن نجاوبوا عليها حيت الاسئله تنظن بانها غتكون بزاف كثيره، حيت اللوزتين تيخلقوا مشاكل وحتى حنا باش نقنعوا الوالدين تنخلقوا المشاكل. والالتهاب اللوزتين المزمن والتهاب الزوائد الانفيه المزمن عنده علاقه مع التهاب الاذن الوسطى عند الطفل وعلاقه مع بنقص في السمع عند الطفل. اذا منين غيفهموني الناس غير هاد الهضره هذه اللي قلت غيمكن لي نفسر لهم شنو تيمكن يكون في الاذن الوسطى وشنو هما الامراض اللي يمكن الطفل يتصاب فيها في الاذن الوسطى. من بعد من بين الاسئله وحده وضعت سؤال ديال تسوس الاذن الوسطى، يمكن لي نجاوبها ولكن عنده علاقه بهذه الزوائد الانفيه وعنده علاقه بالالتهاب المزمن ديال الاذن الوسطى. عاد تيمشيو التسوس كمرحله اخيره من الامراض ديال التهاب الاذن الوسطى اللي حنا تنحاولوا ما امكن ما نوصلوش للتسوس، حيت الدول المتقدمه ما بقاش تشوف هذا التسوس، قليل بزاف، وحنا مع الاسف باقي عندنا على ود ما كاينش غير العامل ديال بان الانسان ما تيفهمش حاجه طبيعيه الانسان، ولكن ما كاينش اقتناع. ملي تيجي الطفل عنده التهاب مزمن في الاذن الوسطى وتدخل الوالدين شنو يمكننا نديرو، ما تيكونش اقتناع وتيكون واحد تراخي اللي تيؤدي بهذا التسوس هذا. وهذاك موضوع مشع ان شاء الله نتكلموا فيه، ولا عنده اسئله انا مستعده باش نجاوب، حيت انا هذا الموضوع تاع انا تيهمني بزاف ديال التهاب الاذن الوسطى المزمن.